الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحتفل اليوم بذكر عظيمة مناسبة تحمل في طياتها معاني الفخر والاعتزاز، وهي اليوم العالمي للغة العربية، اللغة التي كرمها الله وجعلها لغة كتابه الكريم، وجعلها لغة الدين والعلم والحضارة الإسلامية. لماذا علينا أن نتعلم اللغة العربية؟ أيها الأحبة، تعلم اللغة العربية ليس مجرد أمر اختياري، بل هو ضرورة هوية الأمة ودينها وثقافتها. وهناك أسباب عدة تجعل تعلم اللغة العربية هو واجب علينا. أولا، العربية لغة القرآن الكريم، لقد اختار الله تعالى اللغة العربية لتكون لغة القرآن الكريم. وآخر الكتب السماوية قال الله عز وجل: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ففهم القرآن بشكل صحيح يتطلب الإلمام باللغة العربية، لأنها الوعاء الذي يحمل معاني الوحي الإلهي. كيف يمكننا تدبر كتاب الله إذا لم نفهم اللغة؟ وكيف نقتدي بسنة النبي صلى الله عليه وسلم ونحن لا ندرك فصاحتها وبلاغتها؟ ثانيا، العربية لغة العبادة. الصلاة وهي الركن الثاني من أركان الإسلام، لا تقبل إلا بقراءة الفاتحة وآيات من القرآن باللغة العربية. الأذكار والدعاء والتلاوة كلها تعتمد على هذه اللغة، ومن أراد أن يعيش دينه بروحه وجهوره فعليه أن يتعلم اللغة العبادة. ثالثا، العربية لغة الهوية والثقافة. اللغة العربية ليست مجرد وسيلة للتواصل، بل هي هوية أمة بأكملها. من دون اللغة تضيع معالم الحضارة والثقافة. تعلم اللغة العربية يعني الحفاظ على تراثنا الغني وأدبنا العريق وتاريخنا المشرف. رابعا، العربية لغة العلم والحضارة. في العصر الذهبي للحضارة الإسلامية كانت اللغة العربية هي لغة العلوم والفنون، الطب والرياضيات والفلك والكيمياء والفلسفة كلها ازدهرت بفضل العربية. تعلمنا اللغة يعني استعادة أمجادنا العالمية ونقلها لأجيال القادمة. خامسا، دورنا في نشر اللغة العربية. تعلم اللغة العربية لا يقتصر على أنفسنا فقط، بل هو واجب علينا لنشرها بين الشعوب والأمم. نحن سفراؤه لهذه اللغة العزيمة، وعلينا أن نظهر للعالم جمالها وثراءها وعمقها. أيها الإخوة، تعلم اللغة العربية هو خدمة لديننا ووفاء لهوايتنا واستجابة لنداء حضارتنا، وعلينا أن نغرس في أبنائنا حب هذه اللغة العظيمة، وأن نعلمهم أنها ليست لغة الماضي فقط، بل هي لغة الحاضر والمستقبل. نسأل الله أن يعيننا على تعلمها وتعليمها، وأن يجعلنا من حراسها المخلصين، ومن العاملين على نشرها من مكانتها في العالم. والسلام عليكم ورحمة الله.